مشاهدينا، خلال الحرب على سوريا انتشرت العديد من الفرق التطوعية بأفكار متنوعة، فمنها من سعى لتحسين الوضع الاجتماعي وبعضها ذهب إلى تحسين الوضع الثقافي. وبالفعل أبدعت بعض الفرق التطوعية في اختيار الأهداف، حيث أطلق مجموعة من المتطوعين مبادرة ضوء، وهي مبادرة تطوعية غير رسمية تم تأسيسها وتتم إدارتها من قبل أفراد دون أن تكون تابعة لأي جهة أو منظمة، حيث توفر هذه المنصة أرشيف صوتي ذو جودة عالية مرفوع على الإنترنت ومتاح للجميع، يشمل تسجيلات الكتب المدرسية والجامعية لتسهيل الدراسة لجميع المكفوفين المتابعين لتحصيلهم العلمي. حياتنا لحظات، سعادة، أمل، إنجاز، حب. كن شعاع العلم وساهم في إتمام المكفوفين وضعاف البصر لعلمهم. ضوء مبادرة تطوعية تقوم على تسجيل الكتب صوتيا وتتوجه خصوصا لشريحة المكفوفين وضعاف البصر. في إتمام المكفوفين وضعاف البصر لتعليمهم الجامعي. مبادرة ضوء هي مبادرة تطوعية غير تابعة لأي منظمة أو جهة رسمية. أسسها بالعام 2019 الصديقتين بتول أبو علي وهي عقاد، وبلشوا باستقطاب المتطوعين وتطوعنا معهم، واليوم صارت عائلتنا أكثر من 250 متطوع ومتطوع، بتوجه لهم كل تحية على العمل الرائع اللي عم يقوموا فيه. بداية الدرس: أبعاد مشكلة الإنسان المعاصر. المبادرة تهدف لتوفير أرشيف صوتي ذو جودة عالية مرفوع على الإنترنت ومتاح للجميع، يشمل تسجيل الكتب المدرسية والجامعية لتسهيل الدراسة لجميع المكفوفين المتابعين لتحصيلهم العلمي، إضافة لمواكبة تجديد المحتوى العلمي وتطوير المناهج. كما وتقوم المبادرة بالتواصل مع مختلف الجهات والمؤسسات والجمعيات في إطار تحقيق كل تعاون يمكن أن يقدم خدمات تدعم شريحة المكفوفين وضعاف البصر. الهدف الأساسي من المبادرة هو العمل التطوعي بتسجيل الكتب صوتيا للمكفوفين ضعاف البصر، وتوفير هذا المحتوى بشكل مجاني على منصاتنا المختلفة على مواقع التواصل الاجتماعي والتخزين السحابي مثل يوتيوب، تيليجرام، فيسبوك وجوجل درايف، لحتى يقدر الطالب إنه يوصله بشكل سهل ويتعامل مع المحتوى. التركيز بالفترة الماضية كان على ردم الفجوة الموجودة اللي كان عم يعاني منها الطالب بعدم وجود أي جهة رسمية عم توفر له المناهج مسجلة صوتيا أو حتى بلغة بريل. فقمنا بتسجيل منهاج الصف السادس والصف التاسع لمرحلة التعليم الأساسي، وسجلنا منهاج البكالوريا مع التواصل مع العديد من المدرسين المختصين لتوفير الحلول للأسئلة والمناقشات. على الصعيد الجامعي سجلنا منهاج الحقوق للجامعة الافتراضية السورية، وعم نشتغل حاليا على توفير المحتوى على منصاتنا المختلفة، وعم نشتغل مع العديد من الطلبة الجامعيين بمراحل مختلفة لنوفر لهم أي محتوى ممكن إنه يساعدهم بتحصيلهم العلمي من محاضرات وملخصات وكتب ومراجع. عدد المستفيدين من مبادرتنا ما فينا نحصره بدقة، لأنه المحتوى مجاني ومتوفر على مختلف المنصات. بالفترة الماضية كان لنا تواصل مع العشرات من طلاب التعليم الأساسي بشكل مباشر أو غير مباشر، وخصوصا الصف التاسع اللي قدموا امتحاناتهم بالفترة الماضية، بنتمنى لهم جميعا التوفيق والنجاح. ولنا تواصل مع حوالي 20 طالب جامعي من أكثر من جامعة، مثل جامعة حلب، جامعة دمشق، وجامعة طرطوس، جامعة تشرين، وجامعة البعث، وعم نوفر محتوى لطلاب ماجستير أدب عربي وإدارة أعمال. أولاً، مفهوم الإدراك. الإدراك عملية عقلية نفسية يتم بواسطتها. القائمون على ضوء يسعون إلى تقديم الدعم المهني والتقني للمتطوعين من خلال التعامل المرن خلال التسجيل والمتابعة المستمرة والسعي إلى التعاون مع الجمعيات والمبادرات والجهات المهتمة بالعمل التطوعي. رح أشرح عن آلية الانضمام للمبادرة. بتبدأ من إنه الواحد يقدم استمارة أو يملي استمارة عن طريق صفحة الفيسبوك. من بعدها بيتم تطبيق هذا الطلب وطلب عينة صوتية من هذا المتطوع. طبعا بيتم تحقيق معايير معينة، يعني بيهمنا جودة التسجيل مثل قلة الضجيج، ممكن بيهمنا مخارج الحروف، بيهمنا سلامة النطق إلى آخره. فبعد ما يتم تدقيق هي العينة، وإذا قبل هذا المتطوع بفريقنا،
منضمه على جروب على فيسبوك. هذا الجروب مهمته تقسيم المهام. يعني مثلا اجانا كتاب للحقوق، فنحن بنقسمه فرضا 7 صفحات لكل متطوع، وبنعطي مثل ديدلاين فرضا مدة أسبوع أو أكثر أو أقل حسب كيف شو بده. طبعا المتطوع بس يخلص تسجيل وتدقيق ومونتاج له، بيبعت التسجيل للإدارة، والإدارة بتبعته لكفيف. طبعا إذا في ملاحظات عند كفيف نحن بنرجع بنتلافى هي الأخطاء اللي موجودة بالتسجيل وبنظبطها. من بعد هيك يعني بالنسبة لآلية المونتاج، هي آلية أبدا مو صعبة. يعني ممكن نحن نسجل عن طريق اللابتوب، عن طريق موبايل، أي شيء، ومن بعدها نعمل مونتاج بسيط من خلال برنامج. والمبادرة حطت فيديوهات تعليمية كيف الواحد بيعمل مونتاج للصوت. وضمن هي الفترة العصيبة على بلدي اللي هي فترة كورونا، نحن أطلقنا هاشتاج سميناه خليك بالبيت وسجل معنا، وعن طريق هذا الهاشتاج إجانا طلبات انضمام كتيرة، وتفاجأنا بالحب والناس اللي كتيرة اللي عندها استعداد تقدم لكفيفين شغلات يعني قيمة كتير، مثل أساتذة إنجليزي، سجلنا كتب إنجليزي كتيرة وشغلات تانية. فنحن بنحب نأكد إنه عيلة ضوء هي عيلة بتكبر بوجودكم، وبتكبر بأي حدا ممكن يجي ينضم معنا، ومنرحب بأي حدا ممكن يساعد المكفوفين ويسعى إنه يخليهم بأفضل وأحسن أماكن. حياتنا لحظات. لا يقتصر نشاط المبادرة على تسجيل الكتب باللغة العربية فقط، بل يتضمن نشاطها أيضا اللغتين الفرنسية والإنجليزية. ويسعى القائمون على المبادرة لتوسيع نطاق عملهم من خلال استقطاب المهتمين بالأعمال الأدبية والمسرحية لتلبية طلب أي كفيف يرغب بسماع أي كتاب أو بحث أو عمل غير متوفر صوتيا على الإنترنت. لتعليمهم الجامعي. ضع بصمتك وكن جزءا من مبادرة ضوء لتسجيل الكتب الصوتية.